السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. نشوفوا اليوم مع بعض برنامج السنة الثالثة متوسط اللي رايح إن شاء الله نكملوه. أنا بديته في السنة الماضية ولكن ما كملتش لظروف ما ولقلة الوقت، ولكن السنة إن شاء الله رايحين نتم البرنامج مع أبنائي التلاميذ. إذا عندنا الكتاب تاع السنة الثالثة متوسط في الفرنسية شيء يتضمن. دونك نروحوا نشوفوا لي بروجي اللي فيه. دونك أول مشروع فيه هو عندنا بروجي 1. دونك لو بروجي 1 عندنا rédiger des faits divers pour le journal ou le blog de l'école. رايحين نشوفوا لي في ديفير، يعني قصص واقعيه اللي صرات، مثلا سرقه ولا جريمه قتل ولا هادو هما يدخلوا في لي في ديفير. دونك عندنا فيها عندنا سيكونس 1 سيكونس 2 و سيكونس 3. دونك سيكونس 1 l'info en bref، زوجة allons à l'essentiel، والثالثه petit journaliste en herbe à vos plumes. دونك هنايا الاولى لا tâche 1 produire une brève، tâche 2 produire des titres et des chapeaux de faits divers، وهنا rédiger un fait divers et y insérer un témoignage. دونك هذا بالنسبه لو بروجي 1. بالنسبه للبروجي 2 عندنا réaliser un recueil de récits historiques portant sur l'histoire et le patrimoine de notre pays. دونك رايحين نتكلموا على يعني التاريخ الجزائري والتراث الجزائري. دونك هنايا réaliser un recueil، نديروا un recueil. دونك كاين séquence 1 و séquence 2. دونك séquence 1 شنديروا rédiger un récit historique à partir d'une bande dessinée، نخدموا بلا la BD. و tâche 2 عندنا insérer la description d'un patrimoine dans un récit la قصبة d'Alger. نتكلموا على القصبة تاع الجزائر العاصمة. بالنسبة للبروجي 3 عندنا réaliser un cahier de souvenirs de la classe et un recueil de biographie de personnages. رايحين نتكلموا على شخصيات، دونك نتكلموا عليهم حياتهم ونديروا لها بيوغرافي. دونك عندنا لو بروجي لا سيكونس 1 و سيكونس 2. دونك لا tâche 1 raconter à l'écrit un souvenir d'enfance، يعني حاجة صارت في الصغر، une expérience ولا تجربة عشتها. tâche 2 rédiger la biographie d'un personnage connu à partir d'une fiche biographique، كيما هنا نديروا على آسيا جبار باغ اكزومبل. دونك كملخص عندنا البروجي 1 فيه 3 سيكونس، البروجي 2 فيه 2 سيكونس، والبروجي 3 فيه 2 سيكونس. دونك هذا هو برنامج نوريكم على يعني ابوبري. ها هو هنايا بروجي 1. دونك هنايا يبدا دونك سي دي في ديفير، اون بريف يعني حدث قصير تتكلم عليه. دونك هذا هو الكتاب. ان شاء الله رايحين كاع نشوفوه مع بعض ونحلوا ونديروا التمارينات ونديروا الدروس مع بعض. ان شاء الله ربي يقدرني ان شاء الله ونساعدكم، ما كاش مشكل. نقول لكم تهلاو في رواحكم. السلام عليكم.